بعدك قاف وتحك والقمل كلاك وباكر عيد، مالك نية. ايش تردين مني؟ كاتن الوسخ من وراك، اشتغل واكنس واغسل، طبعا اصير وسخ وانت نايمة. مشكور والعمل عليك وما قصرت، وانا اريد اجازيك. تروح وياي؟ ارتبك وطبعك حلو فول فول. ها؟ وانت وين والله تريد تاخذيني؟ انت ما تغارين علي انه يصير حلو؟ ما غارن عليك، غير جاي عيد واتكشخ بيك. عود شوفوا رجلي، شوفوا العناقه والكياته، قم قم قم. هو شنو القوم قوم قوم؟ فاتوه هي، وين تردين تاخذيني وين؟ راح اخذك المكان لا شايفه ولا داخله بحياتك، بالبصرة. بس قوم امشينا. بس انا الله شهرني، تردين تاخذيني البصرة؟ هاي الحلاقين الضالين هنا الا بالبصرة؟ انت بس قوم وما عليك، قوم يلا قوم قوم. اليوم اذا ما خليتك تصير احلى من رجل شهد واحلى من رجل احمر رياض وخليك تموت، كان شنو احسن من عندي؟ عشان رجوله حلوين اسويك حلو قوة. هو انا غير اخبط من الولادة، انتم والله تعبين. من الولادة تموت وانت غير الوسخ واصل لذاناتك. اليوم اسويك نظيف. السلام عليكم خاله. عليكم السلام، اهلا وسهلا. خاله بعد خالتك، انت مش عندكم هنا عروض بالمركز؟ شنو خدماتكم؟ يعني ممكن تشرح لنا؟ حلاقه، تنظيف عميق، body care، مساج صابوني، مساج على الكرسي، عندنا ساونا وبخار، ويتضمن من عندها قسم البارستا والاراجيل وال cosmetic. طيب شو اظن كانهم غالين لان كلهم عندهم. ليش ما نروح البيت وزينا قاعد جوليه؟ كيف تمشينا؟ كيفش كيف تدخل؟ كيف تتكلم عن الوسخ؟ يا يوم الا خليهم ينبهونك يطلعونك جديد. خالد احكي لي بالاسعار. الحلاقة مع الضيافة مع تنظيف ال VIP مع غسل الشعر والشسوار كلها ب 15000. مو لان كلهن ب 15000. سويتوا فلك، سويتوا ما حد مسوي. خل اخذ اريدكم تشتغلون عطية من الدعاميه للدعاميه. يلا صارت تدللون. يلا طوب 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 ولك طوب. هذا منين اعرف اسمي؟ ولك تياهو. ولك انا عطية حبيب قلبك الحلو. عطية؟ صرت